السلام عليكم، أزول فلاون يا ولاد مستغانم، سمحوا لي ال retard، كيشو عندنا شوية barrage ات في الطريق، سمحوا لنا برك، mais رانا في مستغانم. voilà شوفوا بعينيكم رانا في مستغانم، واصبروا رانا جايين. الف سماح، toutes mes excuses. على بالكم باللي كل شيء بدا من مدينة مستغانم. هذا الحراك الشعبي بدا le 28 جانفيي في مدينة مستغانم مع الناس مستغانم، الشبيبة تاع مستغانم، ومن بعد مع الشبيبة تاع وهران والله يحفظكم، ومن بعد كملنا مع الشبيبة تاع خنشله le 19 فيفريي. يعني توما بديتوها هنايا 25 يوم قبل ما بدات هذه القضية في مستوى الوطن. voilà vraiment يعطيكم الصحة توما les hommes يا ولاد مستغانم. رانا في مستغانم دوك نوصلوا البلدية، يعطيكم الصحة و encore une fois الف سماح. صحيت les hommes يا voilà، الحمد لله راكم كاع بخير. رانا هنايا على بالكم بلي حنايا marche arrière تاعنا مكسرة مسوديه كما يقولوا في عنابه، ومعيا ويقيسونا بالقراع تاع الماء، هذا المافيا تاع 40 سراق. حنايا ما على بالناش كاع بيهم، 20 سنة كيما هاك، ما بغاوش يخدموا الاقامة، ما بغاوش يخدموا لي ال permis، ما بغاوش يعاودوا les passeports. معليش والله ما على بالي كاع بيهم هذه la mafia. هذا هو الدليل باللي هذو الحكام مازالوا هما كيف كيف، راهم يتمسخروا بالشعب الجزائري، وهما مازالوا راهم يحكموا، وهما مازالوا يبغوا يقعدوا في الكرسي. هذاك الكادر تاع بوتفليقه الله يرحمه يزعق برك، هذا ما كان، مازالوا يحكموا كالعسكر كالحكومة ك les hommes d'affaires، كاع راهم في بلاصتهم، فهمتوني ولا لا؟ وكاع مافيا واحدة يا جماعة. تحية الجنود اللي راهم يحموا في الحدود، يعطيهم الصحة les hommes في عين قزام، في اليزي، في تندوف، في بشار، في عين اميناس، هذو هما les hommes ونستعرف بهم وبارك الله فيكم. الاخرين خرطي في الخرطي، فهمتوني ولا لا؟ كل حكومة، كل معارضة، كل حقوقيين، كاع خرطي في الخرطي. 40 يوم وانا تحت اقامه جبرية غير قانونية، ما كان حتى واحد داه النيف وهضر علينا وجا للدار والو، فهمتوني ولا لا؟ والو. voilà دوكا دوكا وحبه حبه، روحوا à pied خي ما اي بسم الله، روحوا à pied خي ما تقول voilà، روحوا à pied parce que la circulation. voilà هكاك، وسمحوا لنا encore une fois، رانا هنا ما تعمروش كاع راسكم. نتوما les hommes ولاد مستغانم ولاد وهران، les hommes les hommes les hommes، نتوما الصح. السلام عليكم، صباح الخير عليكم يا ولاد مستغانم، صحيتو. voilà دوكا دوكا حبه حبه، رانا هنا في مستغانم، اصبروا شوية رانا à pied دوكا دوكا، ويعطيكم الصحة. لازم كاع الشعب الجزائري وكاع العالم complet يدير في بالو باللي كل شيء بدا هنايا في مستغانم. السلام عليكم، واش راكي؟ لاباس؟ بخير غاية؟ الحمد لله، الله يحفظك. والله très très bien. اما راك عندنا hop لا الله اكبر. لا الحمد لله كي رانا في مستغانم الحمد لله، الله يحفظك يعطيك الصحة، شكرا لك. voilà صحيتو les hommes. عليكم السلام، واش راك؟ بخير؟ اي اروح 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 نروح معك، اي اروح اروح. voilà راني جاي مع خونا مستغانمي موبيلات les hommes سعيد les hommes. voilà ها شفتوا ولا لا les hommes؟ voilà حنا نقبلوا كل شيء، شفتوا les hommes ولا لا؟ رانا على المباشر. كي راك داير؟ ça va شوية؟ والله الا غاية الحمد لله. الحمد لله، الله يحفظك خويا، الله يحفظك. بعيدنا من البلدية؟ لا ماشي بعيد. الله les hommes. voilà شوفوا بعينيكم رانا مع ولاد مستغانم، ça fait plaisir. صحيت، واش راكم؟ لاباس خويا؟ بخير؟ الله يحفظكم. والله très bien الحمد لله، الحمد لله. على بالك بلطاجيه تاع ال FLN في زي العاصمة، بصح الحمد لله رانا في مستغانم اليوم. لا نسعفوا، الله يحفظك الله يحفظك. voilà هذو البلطاجيه هذا تاع النظام فاسد، ما بغاش يفهم. شفتوا ولا لا؟ les hommes مستغانم les hommes. voilà راكم تشوفوا طريق راهي مبلعه، ما فهمناش كاع علاش ولا مبلعه كيما هكا الطريق. circulation خويا. oui راكم تشوفوا بعينيكم يا ولاد الجزائر. يا ودي تحية خويا، كي سماك الله خويا؟ انا سموني حدود. حدود، الله يبارك خير الناس خويا. voilà شفتوا الناس مستغانم ولا لا؟ les hommes حنا ما يقيسوش بالقرع تاع الماء، لا يحترموا الناس. اهلا سلام. Voilà، شوفوا بعينيكم، رانا في مستغانم مع سي حدود. Voilà، بالموبيلات. روح سير. اي بالعقل برك. Voilà، دوكا دوكا مستغانم ما شاء الله. صح. Fort مستغانم. كاع يبغوا رشيده، كاع يبغوا. الله يحفظكم، والله الله يحفظكم، كل شيء بدا هنايا في مستغانم 28 جانفي، الله يحفظكم. امين. صحيح صحيح. Voilà، شوفوا بعينيكم en direct على المباشر. صحيتو، الله يحفظكم. مدينة مستغانم اليوم الخير تاع سيدي ربي. السلام عليكم. السلام عليكم. الله يحفظك. ارواحوا ارواحوا بلدية شباب، هيا هيا ارواحوا ارواحوا. شفتي عدود ولا لا؟ les hommes. الله يحفظك. شوفوا les hommes، شوفوا ولاد مستغانم les hommes. شوفك شوفك. صح. وصح شي ربي يوفقك ان شاء الله. ان شاء الله كل جميع ان شاء الله، الله يحفظكم يا شباب. راك عاشور، راك عاشور. اروح البلد، اروح اروح. يا اروحوا يا شباب، الله يحفظكم. تحية لجنة مستغانم. شوفوا شوفوا، الله يحفظكم. اروحوا البلدية، والله الله يحفظكم، معاكم وبكم ان شاء الله. شوفوا شوفوا، اروحوا البلد، اروحوا الشباب، هيا هيا. شوفوا ولاد مستغانم les hommes، الله يحفظكم. شوفوا ولاد مستغانم، الله يحفظكم، الله يعطيكم الصحة. ها en direct عبد الخالق، الله على الشباب، الله يحفظكم. شوفوا ولاد مستغانم، شوفوا، الله يحفظكم. شوفوا سي حسن، يعطيكم الصحة. هيا c'est bon à gauche، الله يحفظكم. لا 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 c'est bon، لا لا à gauche à gauche. Voilà مع الامن هنايا، الله يحفظك خويا، الله يحفظك. ايه الله يحفظك. معك avec plaisir. ايه يعطيكم الصحة. شوفوا les hommes، شوفوا على بالكم les hommes. معليش معليش، هيا روح روح الشباب. رشيد رشيد شوية. اروح اروح معايا، اروح بالقيسو تليفون، اروح اروح التليفون، تليفون شارك معايا، ترجع لكم ترجع ترجع. شوفوا الانصاف تاع مستغانم. اروح البلد يا روح. تحيا مستغانم. الانصاف انتوما. منا منا منا. يا راشد يا راشد ولا راشد. يعطيكم الصحة. الله يحفظكم، يعطيكم الصحة. ما عندنا حاج. هنا نص هنا. مستغانم ولا لا؟ للزوم مستغانم للزوم. حاجة الله يحفظك، الله يحفظكم. خليه يتروح، خليه يتروح. صحيح صحيح صحيح. الله يحفظكم. خلوه يتروح، خليه يروح. هذا يا ولاد مستغانم. لا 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 يا خلوه، خلوه يتروح. تاع président معاكم ان شاء الله، معاكم وبيكم ان شاء الله. معانا ولا علينا؟ بصحتك هاجا هاجا وقتوا بينا. بيكفو بيكفو. وسع عليك، وسع عليك. جيبوا لنا كرسي، جيبوا لنا. خلوه يتروح. توبا للزوم الخليل للزوم. شوفوا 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 الاستقبال، شوفوا الاستقبال. روحي روحي الاستقبال. هذه جات عندك سلم عليها. روحي روحي سلم عليها. شوفوا شوفوا مستغانم، شوفوا ما شاء الله. اجل سلم عليها. الله يحفظك. سلم عليك، سلم عليك. الله يحفظك. شوفوا الاستقبال، شوفوا. الله يحفظك. شوفوا الاستقبال، شوفوا ما شاء الله، ما شاء الله مستغانم. الله يحفظكم. شوفوا الاستقبال تاع مستغانم، شوفوا مستغانم للزوم. ان شاء الله ندوها ولا لا؟ ان شاء الله. الله يحفظكم. والله يعطيكم الصحة. رشيد. معليش معليش. راكم معنا ولا تقتوا بينا؟ راكم معنا ولا تقتوا معانا؟ معنا ولا تقتوا بينا؟ لا خويا شوف هذيك النهار راني معاكم. تاع عمك من تبادلتوا تو عمك كنا نبغوك تما راحت. لا الحمد لله شوف عينك. الشعب خرج شوية كان غادي يموت. فهمتكم فهمتكم. الله يحفظكم. ان شاء الله. هرجعوا هرجعوا. يا ناس الخليج. شفتوا la différence بين الدزاير ومستغانم ولا لا؟ خوا خوا. تما حرس تما حرس تما حرس تما. رشيد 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 انا وسع وسع. شفتوا ولا لا؟ هذه مستغانم. معليش كلمة يا ناس مستغانم، يا بنات مستغانم، يا ولاد مستغانم، على بالكم باللي هذا الحراك الشعبي بدا هنايا في مستغانم نهار 28 جانفيي هنايا امام بلديات مستغانم. Les hommes, les femmes, الشعب الجزائري كامل يشكركم على الشجاعة تاعكم. نتوما بينتوا الشعب الجزائري باللي ما تخافوش من هذا النظام فاسد، والحمد لله الشعب ما ولاش يخاف. انتوما الشباب ويعطيكم الصحة. يا راشد. يا ناس الخليج، المستقبل تاع الجزائر يبدا هنايا في الخليج. الجزائر كامل. راشد président، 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 راشد. RSA درنا RSA، قال تولي président درنا RSA 5 ملايين 10 ملايين par mois قاعدين ونخلصوا. oui قاعدين ونخلصوا. ارجع ارجع. l'Algérie. One, two, three. Viva l'Algérie. One, two, three. Quel accueil! Quel accueil يا مستغانم! نعاونوا الحراقة، نعاونوا الشباب، نعاونوا الحب الجزائرية والفساد. الشباب هو المستقبل الجزائر، المستقبل تاع الجزائر. بلادنا ونديروا راينا. يا ولاد المستغانم، على بالكم باللي النظام مازال هو اللي راه يستعمر في الشبيبة والشعب الجزائري. هذه كاع مسرحية، مازال هذا النظام فاسد يستعمر في الشعب ويستعمر في الشبيبة. لازم كل يوم توقفوا هذا النظام، مازال هو. العدالة العدالة العدالة، انا الشباب ماشي انا بابا. يا جماعة يا ولاد المستغانم، لازم نكافحوا الفساد في بلادنا. لازم الشبيبة يكون عندها الخدمة، تتزوج بالولاد، تربي ولادها، تقري ولادها، وتبني مستقبل للجزائر ان شاء الله. ولكن مع هذا النظام ان شاء الله معاكم وبيكم ان شاء الله. رشاد رشاد رشاد، رجعنا passeport تاعنا existe، passeport algérien اللي طلع existe ان شاء الله. الحراقه اللي راهم غادي تاوعنا كيفاش ديروا لهم؟ الحراقه اللي راهم في الخارج نعطوهم passeport ونعاونوهم ما يرجعوا البلاد ويخدموا البلاد ان شاء الله. نعاونوهم ان شاء الله بال passeport الجزائري. اي واحد ما مشكلة على بالي. رشاد رشاد انتوا ناس متقالين ولا لا؟ ما كاش القرعة تاع الماء، ما كاش البلطجيه، ما كاش المافيا، ما شاء الله متقالين. هذه la période. حنا بطل terminal قاعد بالحي، terminal diplôme تاع électricité قاعد بالحي. الجزائر شوف كي طلع président شبيبة حنا اللي مقبولين حنايا. شوف في كل دائرة هذوك عندهم ديبلومات. الله يبارك. شوف في كل دائرة نديروا منطقة صناعية. نجيبوا الشركات ما يخدموا الشبيبة اللي عندها مستوى واللي ما عندهاش مستوى نقروها. centre formation. انا نرقد في الصاله في الدار. شوف صومي ما تزوجناش. صناعة، فلاحة وسياحه ثقافيه، نخدموا 5 ملايين جزائريين في 10 سنين ان شاء الله. معنا رشيد رشيد، حنا معنا التالي. صومير ما تزوجناش من النهار. صومير رشيد رشيد، صومير ما تزوجناش من النهار. صومير في النهار نتزوجوا وناكلوا بها، ما نتزوجوش. خصنا الشركات، ما نروحوش البروسه، ما نحرقوش، نقعدوا هنايا نوقفوا معاك. رشيد رشيد، ال programme تاعك. رشيد نكاز. رشيد رشيد، donc تقول لك دورك على الولايات، شنو ال programme تاعك؟ غير هكا تقول ماشي كاش فايده. البرنامج تاعنا نخدموا الشبيبه، نصلحوا المستوى تاع التعليم. لا لا، هذه ال programme تاعك ما تكون رئيس تظلي دروك في هذه المرحلة تاع هذه. انا باغيين يعاودوا الانتخابات، بعد الشعب الجزائري هو اللي يخير الرئيس، يدير الرئيس. نطبقوا البرنامج تاعنا ان شاء الله في هذو التطبيق ان شاء الله. خدمة رشيد، انا معك التالي جايين خدموا. تفضل تفضل، خلي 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 يهضر. انا نقرب. معليش معليش. السلام عليكم. عليكم السلام، مازال فلك. كاس عندي كاس. تفضل. انت اصبر. ترشحت لفرنسا. بغيت ما بغاوليش. لا لا، بغيت تحكم فرنسا. لا نعاون المسلمين. خليني نهضر. تفضل تفضل. انت بغيت تحكم فرنسا. تفضل. ما سقتلكش فرنسا، جيت للجزائر. انت المهم تحكم بلاد. زيد. وحنا ما خصناش واحد خاصة بلاد. خليه خليه يهضر، خليه يهضر، خليه يهضر. هضر. لا راه احنا انا خاصني واحد travailleur كان معايا خدام كان يحس بيا. ماشي انت pour moi tu es الحركي. علاه بدراهمك راك باغي تشري الشعب، بدراهمك ما دير والو خويا. انا ما ننساش الحمد لله. كاين الغالب ما يعرفش. لا انا شريته. لا انا ما شريتنيش صح، انا ما شريتنيش، انا جايب برداوتي. خليه هذا، خليه. انا جايب برداوتي. الا قدرت راك باغي تخدم اي بلاد، شري كاش île ولا جزيرة وجيب فيها الشعب وحكمهم. لا لا لا، خليه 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 خليه. اهدر غاية، اهدر غاية، اهدر غاية، اهدر غاية. خليه يكمل، خليه يكمل. لا لا خليه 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 يكمل، خليه يكمل. كمل كمل خليه كمل، خليه خليه كمل. لا لا خليه كمل كمل. حنجاوبه. يا في الفيسبوك شري جزيرة قال. الحركة. انا عندي خاوتي زوج ديكباري، واحد في 2006 واحد في 2018. حنا ما خصنا والو، انا مانيش باغي نطلع بحال كيما خاوتي. حنا خصنا هنايا. انا في عمري 25 عام، انا في عمري 25 عام خادم 4 سنين في الجندرميه. خرجوني هما، خرجوني بسيكات، قالوا لي تكبر براسك. انا الشاب هما خرجوني. انا خاصني، انا الشبيبة، هاد الشبيبة كاع اللي هنا خاصهم خدمة، خاصهم خدمة، خاصهم شهرية. هذا ما خصنا. انا حنا نمشي نروحوا البحر. انا اوروبا ما عندي ما ندير بها. انا بنقعد هنا مع بنتي. تعرف بك خويا. انا بنقعد هنا مع بنتي. انا يخدمونا بلاد، نخدم نخدم واه نخدم. نخدموا البلاد يد في اليد خويا. نخدم بصح الجيب احنا ما خصناش جزيرة، احنا ما خصناش جزيرة، احنا خصنا راجل يحكم بلاد. انا راني مناضل معاك، انا راني مناضل معاك. يعطيك الصحة خويا. انت راجل، انت راجل. انا في بلاد ما يبغوش رجال، انا في بلاد، انا في بلاد ما يبغوش رجال. انت راجل. الله يحفظك. ربي يجيبها لنا، اللي ينوي لك الشر، اللي ينوي لك الشر ربي يجيبها لنا. انت راجل، الله يحفظك. ان شاء الله. بارك الله فيك. انا الشبيبة راهي قاعدة، خلصونا نقعدوا نخدموا هنا. نعيشوا هنا في اوروبا. تاع les hommes تاع les hommes اللي ما يكره يكره عرفها بلي شيات. انا معاك بيا بعينك تاع les hommes. ربي يحفظك، ربي معاك، ربي معاك، ربي معاك. شوف انتوما les hommes parce que الحراك الشعبي بدا هنايا في مستغانم والجزائر كاملة. اسمعني. Concernant هاد الهضرة اللي قالها لك هذا دروك، انا je le connais tellement bien، je le connais. هذيك تابع المنظمة، اي منظمة اي تحزب عنده علاقات مع الدولة تاع الجزائر، دولة عطيتها. انا ال message اللي نوصله لك. تفضل. La jeunesse mostaganémoise ماشي بيبان المستغانميه راهي معاك بأتم الكلمة وأتم المعنى. شولا عندي سؤال واحد، ماذا بك تقنعني يا نكاس؟ انت كرجل عندك حنكه سياسية، انت كرجل عندك حنكه سياسية. انا انسان ما شاء الله راني معيدك في كل حاجة. كاينه حاجة يا نكاس، انا انسان معاك، انا تايا كانسان كرجل سياسي راني معاك. انت عندك مؤهلات، بصح كاينه حاجة فيها شي غير صغير قلع حولي هذا ما كان من الامر المعقول. انسان اللي يعطوه المسؤولية ما يحبتهاش يعطوها له، بصح انا d'un côté نشوف فيك راك باغيها. هذا ما كان question هذه، هذا ما كان جاوبها لي بأتم المكان. انايا est-ce que شفت راجل سياسي يقعد في وسط الشعب؟ Est-ce que شفت déjà واحد؟ Jamais de la vie. C'est pour ça je te soutiens. يعطيك الصحة. شوف شوف ما تكلم حتى واحد يقول ولا يقول لي واش دير ولا واش تقول. انا معاك في هذه، انا نكاز مسيو نكاز مسيو نكاز، انا راني معاك، انا je te soutiens. انا في l'état je fais des débats، انا je te soutiens tellement c'est tout. دوك تجي تفضل. انا بصفتي كطالب لغة فرنسية ماستر واحد. الله يبارك، الله يبارك فيك. انا انسان واقعي، انسان نامن بالواقع. كاينه حاجة، الشعب راه ما تعطش، الشعب راه باغي امل، الشعب راه باغي تغيير جذري. ماذا بيك ما تتركناش رشيد، كاين بزاف. مستحيل، ما نخدع لا البلاد لا الشعب الجزائري لا الشبيبة الجزائري. هذا عادل في مستغانم. رانا معاك، يعطيك الصحة. رانا معاك بالدعاء في أيام الليل، نطلبوا منك غير حاجة، وليداتنا راهم في السجون، عاونهم باش يرجعوا القضايا. إن شاء الله. حنا نعطوك فرصة، نعطوك كوزمة، رانا معاك بإذن الله في كل الحالات. نعطوك فرصة باه نحكموا، ربي يحفظك إن شاء الله. هذا إن شاء الله. شوفوا الشبيبة، انتم الأمل تاعنا. شوفي إلى الممات نعاون الشبيبة الجزائرية إن شاء الله. رانا معاك إن شاء الله. الأمل تاعنا فيك. يعطيك الساعة، يعطيك الساعة. كنت من تحت، كنت من تحت رشيد. اسمع لي شوف خاوتنا في الشوانيطه، خاوتنا في الشوانيطه رشيد، هادو 20 سنة وهما يعبدوا في بوتفليقه، ومن بعد دروك بين وخر بوتفليقه بيولوا يعبدوا رجال صالح. حنا بالك كنتو كي نعبدوا في البشر كاع ما نتحروش، ما نعبدوا حتى واحد. هذا قايد صالح رجل خدام في مؤسسة عسكرية، صح، نحترمه، بصح ما نديرش العربي بالمهيدي. لا حنايا ما نعبدوش البشر، خاطر حنا 20 سنة حنا نعبدوا في بوتفليقه، ومن بعد كاع ناضوا لي قايد صالح، قايد صالح، قايد صالح، فكر قايد صالح على بوتفليقه، لا قايد صالح لا بوتفليقه، الشبيبة الجزائرية والشعب. البلاد بلادنا ونديروا راينا. تعرف بك. اسمع، حراكه اللي خرجوا منا في بوطيات راهم في l'étranger كاع في l'Europe، بصح بحرت لهم ما عندوش باسبورات، ما عطاهمش. حنايا نعطوهم passeport ان شاء الله، ان شاء الله. غير حراك نعطوه باسبورو ونافيك على يروح. ونسلم على الناس مسألة. صامي لا صامي مدي اكتوبر، مدي اكتوبر، مدي اكتوبر مازال ما بانش، من 10 اكتوبر 2018. اعطيني la liste، اعطيني la liste. محمد بليبال، بليبال، بليبال مع la liste. OK رشيد@gmail.com. وين جاوبك؟ في الايميل، الايميل. رشيد. ادمر. شوفوا لي الله يحفظكم. شيباني يعطيكم الصحة. شوفوا لي شوفوا شيبان. شوفوا لي الزوم. شفتوا ولا لا؟ كل شيء ده لا في مستعلم. شفتوا ولا لا؟ رشيد هيا نقول بالقلم رشيد شوفوا الاسلام بالقلم. يعطيكم الصحة. هضرنا على يعطيكم الصحة رشيد. ما شاء الله. شوية نيطه جماعة خلوا تمشي وحده. رشيد انا معاك والله انا معاك. رشيد والله انا معاك. رشيد قلبو رب معاك والله انا معاك. رشيد انا معاك. رشيد رشيد هاي كعبو رشيد. حبس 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 كعبورة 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 ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله. يا رشيد يا رشيد ما روح روح روح. في مستغانم، في مستغانم، في مستغانم. عاود بشوية خوا، بشوية بشوية. الجامع، الجامع، روح الجامع، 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 الجامع. هذا واحد، هذا واحد رشيد، هذا واحد. لا جامع، جامع رشيد، جامع رشيد. خليه يكبر، خليه يروح للجامع، خليه يروح للجامع. حبس يا ساري، حبس حبس. الله اكبر رشيد الكاس، الله اكبر رشيد الكاس، الله اكبر رشيد الكاس، الله اكبر رشيد الكاس. رشيد الله يحفظكم. روح رشيد، روح رشيد، عيتوها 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 بكمية ساهية. معايا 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 انا شكون؟ رشيد هيا نبداك، هيا نبداك، هيا نبداك. روح رشيد. انا شنو معك هذا رشيد؟ الله اكبر، رجع لاس فيغاس. رشيد نكاس. جمع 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 بيت الله الجامع. راه معاك رشيد. روح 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 معايا، روح جامع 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 مسجد. معايا معايا سي رشيد، سي رشيد، جامع رشيد، جامع بيت الله. هيا بيت الله. روح حمزة، روح وما جامع، جامع جامع حمزة، روح اجمع يبلا. خليني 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 وسع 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 وسع. ها وسع صاحبي يا رشيد، ها وسع صاحبي، وسع صاحبي. شفتوا الناس تخلي ما شاء الله ولا لا؟ ديروا طريق واحدة. الله يحفظكم. الله يعطيكم الصحة. يحفظكم. وراهم بلطجيه، وراهم العفلات، وراكم. الله يحفظكم. شفتوا la différence ولا لا؟ شوفوا شفتوا ولا لا؟ ان شاء الله. انتوما les hommes، انتوما دينا خدمة، الشجاعة. الله يحفظك ان شاء الله. هيا بزاف يا شباب. يريح، خليه يريح، خليه يريح. الجامعة روح الجامعة. طيب خليه يريح، خليه يريح. لي صدام انتوما. اجا نقول كلمة يا جماعة، ما تمشيش، ما تمشيش. حبسوا حبسوا حبس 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 يا جماعة. معليش دقيقة دقيقة، خليه يهدر. هدر هدر هدر، حبسوا بيهدر ربها. انا جماعة سكتوا دقيقة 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 يا جماعة. دبانه، خلي الدبانه، خلي الدبانه يدخل، خلي الدبانه يدخل. دقيقة يا جماعة. جماعة جيت جامعة، جيت جامعة، جيت جامعة، جيت جامعة، أذان تدخل الجامع. صلي يا طيب، صلي يا عباد الله. صاحبي صاحبي دقيقة، نقول كلمة قدام الجماعة، قدام بيت الله. حاجة حاجة، شوف حاجة، شوف كلمة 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 برك يا جماعة، كلمة كلمة كلمة. قادروا خليه يهدر، قادروا قادروا خليه يهدر، قادروا خليه يهدر، قادروا خليه يا جماعة. يا جماعة أنا عامين أرجو أرجو كلمة كلمة أمام بيت الله. والله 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 ست خطرات ما نخدعش الشعب الجزائري، والله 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 ما نخدعش الجزائر. ورانا أمام بيت الله في مدينة مستغانم. بارك الله فيكم والسلام عليكم. l'auto تاعنا، l'auto تاعنا. تحية الناس مستغانم، والله يحفظكم ويعطيكم الصحة، وتحية الجزائر، والله يرحم الشهداء. شفتوا ولا لا؟ مستغانم ما شاء الله، ما شاء الله مستغانم، ما شاء الله ناس مستغانم، الله يحفظكم. الحراك الشعبي بدا هنايا في مدينة مستغانم وفي مدينة وهران نهار 28 جانفيي. ونسلم عليكم ونشكركم كاع يا ولاد الجزائر، ونشكر الناس خنشلة اللي كان عندهم الشجاعة نهار 19، نهار 19 فبراير قلعوا الصورة تاع الرئيس فاسد. وتحية الجزائر والسلام عليكم.